في أرواج مات ليبستيكس من أناستازيا. دي باودر برونزرز، لكن تقريبا 3 درجات كده، ما كتير. دي فيزيشن فورمولا ماسكارا ديفايننج، حاجة شكلها غريب من ريميل. نارس عندها اي شادو هنا ديو. انا ما اعرف السر شنو، لكن انا جيت قبل كده طبعا، لكن في كمية بتاعت حاجات من تو فيست. ده اسمه روز بينك او دايركت روز بينك جيلي هايلايتر. عندي حاجات كتيرة من تو فيست. ده اسمه بلاش ديو. في كفر جيرل هايلايترز. كفر جيرل هايلايتر مثلا ب $2.99. انا هحاول اشوف الاسعار الحقيقيه او في الريتيل اصلا وهي بكم. ده من تو فيست ديو يو فريش جلو اليمينس فيس برايمر. ما اعرفه فيه درجات. ده اسمه راديان كراميل، اللي وراه راديان نود. دي البلاشز برضو $9.99. ما اعرف اصلا سعره كم. ده برضو من تو فيست ليكويد جليتر اي شادو. شكلهم نفس الفهم بتاع اسمها ايه، ستيلا، شكله كده. ده سعره $5.99. في باليتس دي من بي اتش كوزماتيك. اسمها سيلفيا غاني بيوتي، او هي تعاون مع سيلفيا غاني بيوتي. سعرها كم دي؟ يس $7.99. اوكي، دي برضو بي اتش كوزماتيكس. اسمها سانتا في ب $7.99. ده سيتنج سبراي من تو فيست. سعره $14.99. فريش جلو سيتنج سبراي. دي باليت برضو من تو فيست رازل دازل بيري. شكلها الوانها كلها بارز. سعرها $14.99. دي من تو فيست برضو، اسمها واتر ميلون سلايس. اوه، هي مقسومة، الباليت مقسومة اصلا على جزئين. جزء فور فيس اللي هو هايلايترز وبرونزر وكده، وجزء ايز. حلوة. $22.99. واو، كلينيك. قادرين تتخيلوا كلينيك بيون بيرفكتين. ده فونديشن وكونسيلر توجذر. ده سعره $9.99. لكن هو درجته شنو؟ very white، يعني فير بالنسبة لي أنا، درجته تنفع. شوفوا ده ايربان ديكاي ليكويد ليبستيك، مش غريبة. ده عاملين عليه كليرنس كمان $3 only. درجته شنو؟ واو يا جماعة، عينه ما عارفة، بني دارك، كبدي دارك، حاجة مفاجأة. ريفيرا من أناستازيا. وهنا معروضة بكم، وقاعدة كتيرة، يعني كتيرة مش شوية. $24.99. لورا مارسيه تنتد مويسترايزر، يعني على اساس انه زي الاسم ايه،
عنو دي ده ب 12.99 زي البي بي كريم يعني. I don't know. طيب ده برضو لورا مارسية سيلك كريم اويل فري فوتو اديشن فاونديشن 12.99. فيو درجات. النوتميك ده هيكون كاف كده من جوا. هنا في فرش، في المرايات تحت البيوتي دي 9.99. والله سعرها حلوة، سعرها جميل. اوكي هنا بقى مودر ماكس ده برضو من بي اتش كوزماتكس. اوكي 28 لون، سعرها 6.99. شكلها لذيذ والله، يعني شكل الالوان مين ده دي هي ذاتها ده 26 colors different blush eyeshadow and blush برضو 6.99. نيكول هيلير 14 eyeshadow collections ب 4.99. شكلها من جوا نوتس يعني كلها الوان ترابيه. هنا في بيكسي دولز كاندي ليب كاندي، كلها ليب باليت. الوانهم حلوين لكن محددين كده، حسيتهم $7. بيكسي برضو انجليش روز، شوفوا درجاتها جميلة كده. دي ب 9.99. هنا بقى في ريفوليوشن البطوطة دي 5.99 بلاشز، كلها بلاشز. interesting. what is that? شيسيدو جنزا طوكيو، أرواج 5 أرواج من شيسيدو ب 27.99. المحل ده غريب. سماش بوكس كالي كيس من سماش بوكس، سعرها 24.99. هايلايتس وبلاشز. شوفوا العجيب من برضو من أناستازيا أليسا إدواردز. سعرها كم أصلا يا ربي؟ هي غايته هنا 19.99 20 تقريبا. واو بتاع دي فظيعة، درجاتها حلوة جد حلوة. دي بيور ولا بار كريستال كلير، عاملة زي الكتاب كده، شفتها قبل كده. سعرها عندهم 14.99. يعني انا مرات كتيرة بشتري لانه الباكج بتعجبني. ريفوليوشن حاجة كده لذيذة شديد، دي ب 4.99. عينه دي لذيذة كيف. فيزيشن فورمولا هيلث باودر حلوة 3.99. يا جماعة كلينيك ترو برونز بريس باودر برونزر 9.99. What is that? Physician Formula Mineral Wear Cushion Foundation. okay good. سعرها 3.99. ميلاني حلوة ب 4.99.
سيلد، لكن حلوة شديد. ميلاني اسمها سوفت سولدري عشان اشوفها هسه. انستازيا مون تشايلد دي ب 16.99. اوكي. نفسي كتم. اير براند ديكي مون دست. How much يا 17.99. شوفوا الباكيت، شوفوا الباكيت كمان. هاي اندز ديل براهم. دي هي من جوا فظيعة رايت. فظيعة. عارفين في لونين كده ممكن يكونوا السبب النزول يشيلها. شباب بيكا بير جلو شيمرينج اي شادو او اي باليت من بيكا. هنا معروض ب 19.99. حاجة حلوة بتجنن. لورا جيلر 9.99. هنا في حاجة لذيذة، باين ابل سباركلينج باين ابل من تو فيزد ب 14.99. شوفوا شكلها جميل كيف. حلوة كيوتة اخر حاجة. لورا جيلر جلو فور ات 7.99. هنا في بيتش كوزماتكس هايلايترز 5.99. شوفوا هنا فيزيشن فورمولا. عملوا ده شكله جميل كيف البرونزر ده. ممكن يكونوا بيبدعوا كده في الحاجات. ده مكتوب انه بأرجان وير الترا. المهم انه فيه ترطيب يعني، ما بس انه بلاشينج وبتاع. ده ب 3.99. لكن شكله هيلمع. فيزيشن فورمولا برضو سوبر تي بي. How much? 3.99. هنا في كمية كده ميلاني لذيذ. نمبر 1 هو وايتر 2.99. سبوت لايت اسمه سن لايت. في كفر دي ب 2.99. مقاس الفك اللي بيشبه بتاع ويتن وايز بيكا. ده شنو دقيقة اسمه ويتلس فاونديشن من بيكا. ظاهر لون جميل صح؟ infused with glow nectar. it seems nice. لكن حاسة درجاته I don't know about الدرجات. أنا ما بحب أفتح فجأة إلف فجأة. it's 3.99. شوفوا لقيت هنا. لكن طبعا دي الصندوطة السايز الصغيرة 3 درجات من ستيلا الاي شادو. دي ب 12.99. قموش بتعرفوا شنو؟ انا بعرف مثلا كستي فيها 4 ب 7.99 افتكر. المهم انا هتأكد ان شاء الله من الاسعار واكتبها فوق. دي برضو بلو اوت
حلوة حلوة. 5.99. برو بيوتي، دي اسمها فاوكس مينك، يكون مينك طبيعية. الباكيج خرافي. ديل ب 5.99. حلوة. أردر فيها 5 years. تمام، سعرها 9.99. شوفوا ده، شوفوا دي قدر شنو جزولي يخليها معاه 15 سنة. ما بتنتهي. إلين تريسي سانكيست برونز. العلبة من برا رهيبة، بس ب3.99. واو. نورث اي شادو دير 7.99. ميكب 3.99 اللي هو ده شنو؟ عارفة شكله هايلايت. هنا تولز غالبا فراشي. هنا حاجة اسمها كالا، دي برش كرش حلوة كده من ريال تكنيك، بترقش لذيذة ب 5.99. دي حاجة مختلفة. من دي؟ من جابونيسك بتاعت بلند شكلها ب 3.99. هنا بامبو 3 برشز بتاعت ايز. This for 4.99. هنا سيت كامل من ريال تكنيك، لذيذ لذيذ. I like 14.99. إيزابيلا سكوت حاجة هنا، إيزابيلا سكوت كلها فيس براشز، كونتور براشز كده. دي ب 14.99. ايكوتوز دي طبعا يعني اشهر من نار على العالم. برضو فرش بتاعت وش، بيرسيشن فاونديشن، سبيلينج الباودر. وفيها واحدة بلندر شكلها غريب. السيت how much is that؟ 6.99. good، ما غالية مع انها هي ماركة ما شاء الله. نون كابوكي من ايكوتورز، حلوة. كونتور فور كونتور. this is 3.99. حلوة ريال تكنيك سبيتنج برش. this is 3.99. هنا في سيت بتاع ألف ده، هو مشهور تقريبا سعره 50. 19 pieces تقريبا. هنا عارضينه ب 24.99. دي 10 بلندرز، ميكب بلندرز من بيلا بيوتي. دي ب 9.99 سعرها. آخر حاجة قبل ما أمرق من ماكس 15.99 اللي هي فور فيس غايته بلش وبرونزينج لأنه هنا فيها حبة دست كده طبعا. مكسورة، ألوانها حلوة. الكاميرا هتقطع يا جماعة، بعد ما أنا أمشي. باي.